الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا اخوان الرد السلام ما يشجع الاستمرار، نروح نمشي مشينا ترى. السلام عليكم. الله يا رجال ابها، يا رجال ابها، وين رجال ابها وينهم؟ السلام عليكم. نشوف من رجال ابها جالسين برا الخيمه. استاذ الحبيب يا طيب، ترى الزين عندنا شيء ما عندنا، والله جزاكم خير. تعالوا خلونا نسولف شويه في امور كثير تخص الشباب. اسال الله العلي القدير كما جمعنا في هذه الخيمه يجمعنا في خيم الجنه مع الحور العين. يا ولد قلبي يجمعنا وياكم في الفردوس الاعلى مع الانبياء والصديقين والشهداء، ونرجع نضل عند الحور العين. الحور العين وما أدراك ما حور العين. الشباب على الغزل. اليوم يا اخوان نتكلم في موضوع يخص الشباب جميعهم. ما راح نقول يخص متعاطي المخدرات والمفحطين والمغازلين، لا، بعد يخص المطاوعة. مطاوعهم شباب يخصنا جميعا. راح نتكلم عن الغزل ونشوف احوال الغزل والمخدرات. راح اقول لكم كم قصة واقعية وغد فيها. راح نتكلم في امور كثير، وراح نتكلم في حورية ما هي بسورية ولا هي سعودية، حورية شوطة تنظر 40 سنة بعد حكمك. لا شفتها طاغرة. الله أكبر. ونقول على الغزل قارن. وسمينا اللقاء هذا إن سمحتوا لي، لكن خلينا نقول مقولة لا تدقق. سمعتوها كثير يا اخوان ولا لا؟ وهذه مقولة كثير من الشباب يقولها. يقول له صلاة يا اخوي صلاة الفجر لا تدقق، الله غفور رحيم، يصحى الساعة 7 يصلي يا رجال، يأذن تبغى يا شباب تدقق لسه قدام قهوة قدام قلت عليها. لا تغازل حرام، ان الله غفور رحيم، يصرف لك، يعرف من الله انه غفور رحيم فقط. فيا اخوان انا اعمل في مجال علاج الادمان تقريبا لي 10 سنوات، وراح اذكر لكم بعض القصص اللي حصلت وعايشتها. في يوم من الايام كنت في محاضرة مع المرضى داخل قاعة في المستشفى، ودخل شاب الباب لهم قفل ولا مفتوح يا اخوان، الباب مردود. دخل شاب ما شاء الله طويل القامة عريض المنكبين، جسديا متعافي ما شاء الله، وشاط الباب شوته. عشان اكون اكثر صدق معاكم انا خفت. انا من المهدي المنتظر. قال لي نعم انا المهدي المنتظر. هذا يا اخوان دخل الان في مشاكل نفسيه، دوامه نفسيه. لا لو قلت حرام يا ويلك، ما يصير فقع وجهه مريض. وقلت يا ولد تدري من له حيله فليحكي. فحاولت احتال عليه، جيت همسهم كذا بشويه اشتراك منه. قلت ما دام انت المهدي المنتظر اولا هنا ممكن تنتظر برا شويه. قال ما عندك سالفه. مسك الباب خرج. قلت اشوى. جلست 10 دقائق 5 دقائق تقريبا. رجع يا فاسق يا علماني اخرج هؤلاء الفسقة. كلمة عربية. هذا الأوس والخزرج معنا يا هذا في أغلب احنا فصار كلمة عربية.
قلت خير يا عم مش عندي قال انا عيسى ابن مريم. اوه ارتفع منزله مو اي منزله عشان كلمات ما مشيت. قلت لا والله فيها عيسى ابن مريم، وعيسى ابن مريم يخرج على الدجال يقتله. يعني ايش قصدك؟ تعال حطيت يدي بيده، طبعا هذا غلطه تهورت. لقيت بدر تمشي ورحنا لين محطة التبريد كده. قلت يا اخوان هذا المريض سووا الندى للمريض العادي الان يجي الطبيب يشوف. قالوا خلاص خليه بس خليته ورجعت. رجعت زحمت مرضى تمريض عددهم كامل او المثال اللي صار. رجعنا الرجال هذا فتح الباب زلم لهم الملعبة. أنا أقول لك هو ما شاء الله بيت لا إله إلا الله يمشي. جانب شخصية جديدة سكينة هدوء وقار. يقرب مني خطوة أنا أرجع خطوتين، ويقرب خطوة وأنا أرجع خطوتين. تقول لي خايف أفا أقول لك يا خايف يا حبيبي مريض نفسي. لو ضربني كده خرج يده من هنا. المريض ما تاخذ منه لا حتى رواتب. بكره يجيك ورقه شكرا على حسب تعاملك مع المريض. وانت عارف الفقعه ولا ما عندك اسنان ولا شكرا. ويقرب وانا ارجع ويقرب وانا اوصل الدور. الا شايفين الذهن اللي قدامكم الاسمر ده اسمر عبر. قام قال لي يا بلال أذن للصلاة. قلت نعم. قال أذن للصلاة. وش النشوة دي؟ الساعة 10 الصباح عشان ننزل. أقول أذن. أقول له شوف يا أذن أقول يا أخي الحلال قل لا إله إلا الله. أقول بتأذن ولا لا؟ احنا نتورط الساعة 10. الله ايش بنقول؟ صلاة تأذن الساعة 10. الصبح عندكم الساعة 10 هنا الرياض لا. ورد صراحة. فقلت ايش يفكك من الموقف هذا؟ بدأت اطلب العون. اتصل بصديق المرضى حولنا. قلت يا شباب يا ابو فلان ايش رايك؟ يناسب الكلام يا ابو المرضى يلزم بعض لانهم جالسين مع بعض طول اليوم. وهم جالسين مع بعض يلزم بعض. فقال له يا فلان قاموا يتكلم المرضى معاه كأنه هدي شوي وفتح لي مجال. انا لقيت مخرج من الزاوية اللي كنت فيها. خرجت وصرت في الامان. الله استغنى. لما صرت في الامان تكبرت. طب ما انت اسلمت خلاص جيت عندي اي خدمة وش اقدر اقدم لك. وقمت اترزز بوجهي قدامه. وين شافني فتش الحرارة صارت وانقلب ورجع من جديد. تتريق والله ما تتريق. انا قلت والله ما تتريق. اقول وعصى ثاني مرة. قلت ايش النشي في خلاني اروح لله. الا قال اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. رجع مين بيطلع عن ساكت. انا انتظر. انا ربكم الاعلى. فرعون في 25 دقيقة يا اخوان على كل شفتوه المسلسل ده في 25 دقيقة. المهدي عيسى الدنيا بلاد على ربكم الاعلى. اذا ضحكتم من حالة هذا تتوقعون ولد كذا صدمته السيارة اصبح كذا صحيح من النوم لقي نفسه كذا. هذا من الشباب اللي مشي مع ابو ذو الغرام اسير الغرام مع قوم طنش تعش تنتعش. احنا يقرروها قبل ما تروح حلها ربك يحلها. الشباب يقول لك خذ حبة خليك تحفظ المنهج. خذ الحبة دي خليك تقوم بالخمارة. خذ الحبة دي خليك تسافر من أبها إلى جدة إلى تبوك تحت واحدة ساعة. أكل حبوب وكان شاطر في المدرسة أصبح مجنون الآن. عارفين يعني ايش مجنون؟ مجنون
يعني أسرته ما تتحمله، صار يمشي البيت فسخ ملابسه عريان، يمشي قدام خواته. مين فيكم يتحمل أخوه شاب يفسخ ملابسه قدام خواته شابات؟ صاروا في البيت ما يقدروا يتحملوه، فصاروا يكذبوا بسببه، والأبصار يكذب بسببه. صار يقول فلان وين فلان؟ يسألوه فلان في المستشفى، هو فلان في دورة، فلان مسافر، فلان يدرس، والأخوان نفس الشيء يكذبوا. طيب يا أخوان، لو جبنا شخص وقلنا للأسرة هذه ترى هذا الشاب اللي خرب ولدكم علموا على الحدود، ايش تتوقعوا نسوي فيه؟ ايش يسوون فيه؟ يا كبار ايش يسوون فيه؟ ما تلعن الله عز وجل، هذا ما يسأل سألناه وتبع. ها يضربونه يذبحوه؟ طيب ولو ذبحوه ولدهم عقل؟ رجع يعقل؟ سجنوه الولد عقل؟ مجنون ولا ما مجنون؟ ويا اخوان الامر ما فيه، العاقل ممكن يتجنن، لكن المجنون صعب انه يعقل. تسمع فلان والله احنا نقول في الرياض وجدة نسم اللحس تجنن، تقولون كذا انتم؟ فلان والله نسم كفر، فلان اللحس سكريم تجنن يعني. طيب سمعت هذا فلان المسلم ولا مجنون عقل قبل كذا؟ سمعتوه؟ ويا اخوان لما يجي شخص يشتري جنانه بفلوسه والله ما يرجع يجيب عقله بفلوسه. لو دخل علينا واحد في جوائز عندكم يا اخوان اوزع يا اصحاب المنتخب، اعطوني هنا خلي الناس اوزع، اعطوني. واصبحتم ترى ما تعطوني، وتعطيني قلم ما تشغلوا قبرك. الناس دول استخدموا سيارات وزع لهم. ايش رايكم بس؟ هلا طيب اسالكم سؤال يا اخوان، لو دخل علينا واحد هنا ملياردير، يعني عنده مليارات كبير، ايش فيها؟ فيها عريكه يا شباب. طيب لو دخل واحد الان دخل علينا ملياردير، طيب خلينا نقول اعلم من ملياردير، ايش اخذ اكثر من مليار؟ تريليون. طيب اكبر من تريليون وزير، والله ده داخل خمر يعني ذاك المادة مهمية. يا اخوان اعلى من التريليون، هو التريليون اكثر شيء. طيب دخل علينا واحد كيف يسميه هذا؟ ذاك مليونير قلنا مليونير، ملياردير تريليونين. عموما واحد عنده تريليونات كثير، دخل هنا وقال يا شباب مين فيكم يبيع عقله ب200 تريليون دولار؟ في احد يبيع بالله؟ سبحان الله عليكم، انا ابيع الجوال جبت الله خمسة الله عليكم. مين يبيع؟ مين يبيع ب200؟ انا اشوف انت ابو يا اللي قدامي من النظاره مطول، شايفني؟ ارفع يدك. لا اللي وراك، ايوه ارفع يدك يا وزير خير يا مطول. تبيع ب200 تريليون دولار عقلك؟ تبيع 200 تريليون لو تصرف ريالات تدعس عليها مش لنا الرياض، ما تبيع يا شيخ. او قطره بيضاء الله حرم وجعلنا ما تبيع. طيب خلاص انت اللي في النص، واحد ثلاثه جمعهم شعر، تبيع 200 تريليون يا رب تصير عندك مصنع عريكه، ما تبيع صح؟ ليش؟ دعوة تقبلني يا رب الابتسامة دي يا شيخ. ايوه انت تبيع؟ ما تبيع. شفتوا يا اخوان؟ هذا احد يبيع عقله ب200 تريليون دولار، ولو واحد باع من حبايب يقول لك ببيع، واحد قال لك انا ببيع. طيب اعطينا 200 تريليون، تخيل معاك 200 تريليون مجنون لابس سروال وكاموفلاج ويمشي معقول، استوى شيء من تريليون هذا؟ وهذا شيء. فيا اخوان ما في احد فينا يبيع عقله بملايين الفلوس والدولارات، لكن اللي يتعاطى المخدرات ويتعلم الدخان في الحمامات ويبادر حتى يسميه الموسيقي يا احمد يبيع بعقله اقل من كده. بالتفصيل المريح بحبة ابيض كده دور ام حبيرة تسهر ليلة وتسهر دور تحت طويلة
والثاني يقول لك والله اني احبها ميت بحبها ويرسل موبايل سوا. والثاني يشرب خمر هذا كاس الرجال ويتضارب نص جلسه يبيع حمله بالتقسيط المريح. يا اخواني نحن ما نبيع بالمليارات، ليش نبيع بدل من كذا؟ لكن مشكلتك في اللي يمشي معاك. تمشي مع المصلين بإذن الله صلي، تمشي مع الفحطين فحط، مع الداخلين ممكن تدخل، مع المتعاطين تتعاطى، مع مرواس وطار وعود ايش يصير؟ راح يشكشكها خلاص. طول ليلة كنت اخصمك قهوة او احبك لا ودوش، وخلهم ينفعونك دامهم يعجبونك. اليوم تبكي اليوم تضحك عشباتك وتبكي عيونك واحنا فيها احنا. فيا اخوان من الحالات اللي مرت علي شاب سألته قلت له ايش تتعاطى؟ سؤال طبيعي، ايش تتعاطى؟ قال اتعاطى حشيش والحمد لله. ما شاء الله. قلت ايش؟ قال اتعاطى حشيش والحمد لله يرحمك الله. عابس عبست وغزل كده وارمي. طيب ليش تعبت حشيش؟ الحمد لله. قال والله انت جيت على الجرح. قلت يلا اعطينا الجرح. قال الحب. نعم الحب، الحب قبل الجنة مقيس. قال الحب. قلت الحب؟ قال ايوه. طرف في بالي وطبعا كان احتمال بعيد بس انا قاعد احسن الظن انه تملك على واحدة صارت زوجتي يحبها، بعدين اكتشفت انها كانت تحب ولد عمها ولد خالها وما قدرت تنساه فتحطم. قلت عطني قصة الحب هذه. المهم منا قال القصة وما فيها انه دقت عليه واحدة مثلا بالجوال عجبني ربعا يروح فيها على طول يوم يسمع يرقل. المهم وفق بين ابليس على هذه السيرة يا اخوان. الشيء يذكر واحد دقت عليه واحدة بالجوال سمع صوت قفل على طول هو هلا يوم سمع ايوه قال هلا قال مش مالح سكر الهضم وراحت اتصالات حالة الجوال اتصالات ما ردت. عموما جاء ابليس على لعنة الله ووفق بينهم وصار تعاون. صوت ناعم ايوه كيف حالك؟ هو هلا والله كيف حالك؟ هلا والله ينعم نفسه. على فكرة بالله شوي رازل ليش تمالح ما يمشي يسوي؟ ليش كذا؟ لما يكلم امه ولا اخته ولا زوجته سمي امره ايش عندكم ومن الجماعه خلاص انا عند الناس عند الرجال بعدين اكلمكم. شوفوا الرجال ويكلمهم لكن لا كلمات الاسم نفسي عندي يقول ليه ايوان والله ما حسيت اني ادمي لين كلمتك فار اول ولا وشك من اول بعير من اول انت وليش ما حسيت اني ادمي لين دخلت في حياتي. عموما هذا يقول كلمت تعرفت عليها وحبيتها وحبتني وبعد فترة خلتني صارت تكلم واحد غيري واكتشفت انها تكلم واحد صاحبي ومدري وحسيت باكتئاب وان الدنيا هذه ما تستاهل وانه جاني واحد قال لي خذ تنسى همومك حششت وتورطت بالحشيش. كنت مسلسل هذا كله الدوام الحين عشان انا حبيت واحدة بالتلفون والناس يشكروا منه كان تصدق هذا القصة. فيا اخوان يا اخوان ايش اللي غني ذا هنا موزع وش هذا؟ شو الصوت ده؟ الشارع يعني اما سامح يعني سامح حمل سامح فاللي يغزون يا اخوان ويحب في احد موجود هنا ولا موجود هنا ما يحب النساء ما يفضل النساء معلش هذه غريزة
جبل الرجل على المرأة، على حب المرأة، والمرأة أيضا كذلك. لكن بالحلال يا أخي. الرسول عليه الصلاة والسلام جاء عمرو بن العاص قال: من أحب الناس إليك يا رسول الله؟ قال: عائشة، يحبها ويغتسل معها بينها واحد إلى آخره. لكن الشباب بعضهم يحب السوق، يمشي ما شاء الله يوزع حب، ما شاء الله عليه، ما شاف واحدة مكحلة وما عندها مرقع طاح عندها، يحب ماشي ما شاء الله عليه، إفرازات الحب عنده زايدة. يسافر مرة ايش راح يسوي؟ قال: سياحة وشم هواء. بعض النصاب سياحة وشم هواء. يا اخوي روح على البوليس ومفخش ب 35 وشم هواء. السياحة احسن من السياحة عندنا سياحة الحمد لله زين، لكن هذا يروح جمعية ولم الفلوس ويروح ويحب النظيفة بالطيارة اول شيء، بعدين يحب الاستقبال في الفندق، وطول ما هو ماشي يحط بلا عنده، ويشوف عيونها زرقاء يحبها، وشوف عيونها خضراء يحبها، هذا شعرها اسود طويل يحبها، وذي جسمها مليان احلى من نحيفه يحبها، وفي الاخير ترسل لي فلوس ما عندي رسل. يا اخوان الامر ما يكون من امر في النساء. يا اخوي تبغى بنت تبغى حب وتبغى يا اخوي اسحب فيها من صبح الليل الله يسلمك، تزوج لاحظها يا اخوي، زوج حلال يا اخي. أول ما طالت الناس وتفرج على فضائية وقال لعيونها كل ما شوف قاعد تشهد طول وقتك وانت في شهير وسفير. وش السالفة يا اخوان؟ اسمع يا حبيبي اللي يبغى النساء، اسمع ابن القيم ماذا يقول. اسمع صفات عرايس الجنات ثم اختر لنفسك يا أخا العرفان. حور حسان قد كمن خلائق ومحاسن من أجمل النسوان. ويقال لما أن يشاهد حسنها سبحان معطي الحسن والإحسان. اسمع اللون شو يقول فيه ابن القيم، شايف هذا الرايح جاي يا جماعة الخير. يقول: والريح مسك والجسوم نواعم واللون كالياقوت والمرجان. حمر الخدود ثغورهن لآلئ سود العيون فواتر الأجفان. حمر الخدود، خدودة حمر ربانية، ما هو جمال السيد الزراعي قليلا من الخيار على قليلا من الزبادي ثم خفيه جيدا وضعيه على البشر من ثلث ساعة لكي تبقى البشر أكثر جمالا ونظارة، وحاليا يحطونها السلطة والمطعم وتفتح في البيت وممشي عليها. تصير حلوة، تصير حلوة، تصير حرية. وكلامها أسمع ايش اسمك؟ قالت اسمي سهى، اسمي ندى. هو قال يا والقلب يا ندى، يا ندى بعيد يصير فجأة. اسمع هذه. وكلامها يسأل العقول بنغمة زادت على الأوتار والعيدان. كملت خلائقها واكمل حسنها كالبدر ليل الست بعد ثمان. والشمس تجري في محاسن وجهها والليل تحت دوائب الأغصان. والبرق يبدو حين يبسم بقرها ويضيء سقف القصر بالجدران. بعض النساء القسوة قلت يا زينك ساكت، يا زينك مطمئن، سواد كذا سوس وتقويم وريحة من بداية من الجاي نسأل الله السلامة، وتلقاها حاطة النقاب ذا وشوف عيونها تمشي كذا تقول وش الطير ذا وش ذا الجرح واللي خلقك لو سوت كذا. اي نعم ونسعد، ما ندمن بخلقة الله ولكن ما بني على باطل طهور. تبقى تسمع الجسم يا اخوان عن الجسم شيء؟ ها؟ الظهر يلحقها وليس تديها بلواحق بالبطن او بدوان. يعني ما ينحيف عصبه كذا صدره طايح زي
هذا يدعم لا، لكنهن كواعب ونواهد فثديهن كألطف الرمان. طب شو بقى كشخت بنطلون جينز صح تحت العباية وتفك العباية دي مفكوك العباية لابسه بنطلون جينز كده رجلين والعباية مكتوب وراها تشميد، عباية تشميد المسني، عباية مكتوب فيها ورا تشميد المسني. شو رايكم في الحياة؟ عباية لستر الزينة صارت البنت بس وتقول لك ممكن تلمسني لو سمحت، والرجل جنبها بس بثمن رجال. لا هو رجال، ده ذكر مو رجال، مكتوبة جنس ذكر بس الرجولة بعيد جنبه وعبايتهم مخصرة. تعرف يا رجال شوف وزنها تعرفه الوزن تعرفه بس بشكل العباية واشكال في العباية وثعبان وراء واخر راس الثعبان في منطقة معينة والرجل جنبها يشخص. يا ويلك تناظر ثم بكر من الخير ايش عندك بعضهم ولا بعضهم العين بحر هكذا يعني النظر فيها يعني يستوى بيها يعني ذكور ما رجال. اسمع هذا لما تكشف. وإذا بدأت في حلة من لبسها وتمايلت كتمايل النشوان تهتز كالغصن الرطيب وحمله والجنوة تفاح على رمان. تبون ننزل يا شباب شوية عن الصدر ولا ننزل يا اخوان؟ والصدر متسع على بطن الله حفت به خصران ذات ثمان وعليه أحسن سرة فيها مجمع. الله يعينك. يقول وعليه أحسن سرة هي مجمع الخصرين قد رات من العكان. انظر يا اخوان كلام ابن القيم هذا يا اخوان لا احد يحسب عليه. كلام ابن القيم اوضح مني ومنكم ان شاء الله. 6000 بيت قصيده فيها تحدث. واذا انحدر المسؤولين عن الغير. وإذا انحدرت رأيت أمرا هائلا ما للصفات عليه من سلطان. فعلا يا شباب يقول على تنزل اسمع يا شيخ المؤلف يقول وملاحة التصوير قبل غناجها هي أول وهي المحل الثاني والمعصمان فإن تشاء شبههما بسبيكتين عليهما كفان كالزبد لين في نعومة ملمس أصطاف در دورت بوزان. ويقول يا صيب الدرعان لحظة في الوزن يا صيب الدرعان ماني بمهبول يقول له ماني بمرجوج. صيب الدرعان هذا عندنا هذا يقول لك نعومة غير طبيعية حور مقصورات بالقيام يقول الله عز وجل يقول فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان. ما شاء الله لا هذا مسكين يغازل واحدة كلم 10 غيره ويقول انا ضحيت كل ما عندي هو بعيد روحه ما ضحي واحد يتسابق السوى من قدر اكلمه ويرسل الخروف ويرسل طاير سوا وتغيب عنه اسبوعين ما تكلمه وتلف جوالها وتكون تكلم بعدين الرقم ثاني تقول له ما قدرت اكلمك اختي الصغيره رمت الجوال في المويه وانحرق الجوال ما عندي جوال ولا شريحه يعني ايش تبغى؟ واشتري جوال قديم اخر شيء وكاله جوال جديد اخر جوال. والله انا كان نفسي اخذ
96 بس أبشرين ولا معاه رهيب ما في بلاتون ولا شيء بس هو يجيب لها 95 و96 ليه سلم. يا إخوان هذا شوف آخرتها على تعمل الحشيش. أنا أقول لكم على قصة الخمر اللي بعض الناس مستهل فيه. بس سمعتوا عن جلسة هذا الخمر كيف؟ خلنا أعطيكم نبذة عن الجلسة كيف. أول الجلسة حب خشوع والله حلو والله حلو أول الجلسة وزلا والله عندي والله ما سويها والله ما تشيلها والله ما أفضل الآن هذا ولا الجلسة. بعد ربع ساعة نص ساعة يبدأ الوجه يتغير تطيع عيال ترتفع والواحد يتكي كده الثاني يتكي على الجنب الثاني وناظر فيه كده يقول لهم ايش ليك ناظر؟ جالس معك يعني ما ينام السلف هذا يترد عليه وانت بعد ايش ليك ناظر؟ خير أقول له ايه بعد احسن نسيت لك قبل سنة سويت. أقول له ايه تحسب انا اللي نسيت لك اجل ويضاهم بعد كبير من العينة في الصباح قالوا له الشباب معليش دخل الشيطان بيننا وخرج. يقول دخل الشيطان بيننا ويجيبون قزازة جديدة حبة ثانية عشان يتصالحوا وهذه لعيونك ولجلك تعال خذ ما عليك وانساق يسوي كده تقول جنين الرجل يطلع معه وجهه يتشكل منك ايش بنحارب عليك ويصالحوا وانا معذره منك وانت خوي وافي وانت اوفى وانت خوي وانت اوفى وطل شوي من مش امك ناظر اثنين جالسين يسمعوا مع بعض يا اخوان. واحد هذا بيسكر مره قال له ايش فيك يا اخوي صار وجهك كزر حمار على بالك لا تزعل؟ قال له اقول لك ايه قول ما شاء الله بس قول ما شاء الله. والمحششين اللي بعض الشباب يحب الحشيش ليش تحشش يا الشباب يقول الحشيش خل دمه خفيف خليك رومانسي حط تحتك نفط رومانسي رومانسي ورايق ذكي يعني تخبي اصلا. فالنكت اللي على المحششين وش تدل عليه يا اخوان؟ تدل على الغباء. اثنين محششين في سياره الراجل يقول للسواق انتبه في جدار قدام هناك. السواق يقول لي شايف رايح له يا اخوي جدار يا اخوي شايف رايح له يا ابويا جدار شايف نار شايف جدار قال يا اخوي جدار يا ما اقول لك قال والله خوي احسن كنت اللي تسوق. وش يدل على ذلك؟ الكيان عزيزين على الغضب. جاء واحد من الشباب كان متنوم في المستشفى عملية. تعرفون المرضات يا اخوان اللي مشان داسي انت كده تجيب شعار على هنا وتبسم لك 24 ساعة تعطيك ولا قد كده 5 سنين تعاود تعاود طالع ويعني وانت عليك تسمع تتبسم. فهذا قضية أنا كانت تجي هم عن دارسين كذا وعقيدة يقول لك يعني تعامل بلوش مع المرضى ومدري ايه. ربع أنا بعضهم منهم رحمه الله يعني يفهم خطأ الموضوع. تيجي تاخذ تقيس الضغط والحرارة وتتبسم له الصبح بعد شوية تجي خوينا هذا فين خطأ حبة مسكين حبة المرضى شعرنا هنا ولا سوى كذا قال الشعر لا سوى كذا قال الشعر كذا وشكله متعودين على الفلافل زي كذا وفي شعر كذا فحبة صار مغرم في المرة يوم تجي متيبته وكله أهارته وحرارته الظاهر تروح مستوصل ترشف قولة واحدة منهم كلها تراجع مستوصل تراجع. المهم
المشكلة خوينا هذا ما يتكلم انجليزي، يتكلم كلمتين. يا شنو احسن شعب نطلب يا شنو احنا يس نو نتفنن بيها. تشرب يس، تاكل نو. ما يدري وش يقولها بس يقول اخويا ما يفهم الكلمتين هاي. في واحد في نفس الغرفه لا اله الا الله ما شاء الله عليه يرفض انجليزي متمكن. خويا هذا دبت الغيره في قلبه. ليش؟ لانه الثاني ذا سواليف مع المرضى. خويا لما يكلم المرضى يكلمه كانه بنغالي. ايه صديق تسوي يحط شيء ايش ويشوف هذاك يبربر مع المرضى. حاول تكلمه 15 يوم في المستشفى ما يحب المرضى، يحبهم المرضى الوجات. كان في الليل جاء خويه طاحت الميانة بينهم جالسين فترة مع بعض. كان قال له تكفى وترى تكفى كريست الله يجيب. قال اعمل. قال باك تقول لي كلمتين اقولها للمرضى بي. قلت له ما اعرفش اقول لها. هذا ذاك يقول كذا وكذا. قال له طب ايش تبغى تقول لها عشان انا ادي لك كلمتين تقول. قال له او اسمع بليغ في التعبير فاشل. قال بقول لها انت نكبه جرح موت. قال له ايه يا عمي ايش موت ونكبه؟ قال له لا شوف قل لها you are beautiful يعني انت جميله. قال ايوه هذه كلمه حلوه بسيطه ومعبره. beautiful you are beautiful. قول له خوينا يحفظ كلمة you are beautiful. you are beautiful you are beautiful. وسمع عليه you are beautiful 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 you are beautiful. أنت جميلة you are beautiful. يقول من يمين النساء you are beautiful you are beautiful. الصبح وجاءت الممرضة وشارع عند الضغط والحرارة يوم شافها ودعس ولا سرير يو ار مثل اللي بعدها عفا يو ار عيدي اللي بعدها يبغى مدد يبغى فزع من خويه نايم وحاله يو ار اتذكر يو ار فوتبول. قال لك كرة قدم راح تخلص. طبعا يحبون الحب يا اخوان يحبون بس فهمنا موضوع خطأ يأثر يعني بعد. كنت في رحلة يا اخوان دولية شهر خارج السعودية وكنت رايح لمؤتمر بخصوص الادمان عشان نعرف الخطأ. وانا في الطيارة في واحد من لبسه قاعد يقول الحين وعباله كاشف لابس لبس قدر الشريك وكاشف يقرأ من جزمه من كيف وبنطلون رايح فيها. المهم لبسه وشوف من كاشف مو متعود يلبس الا ثياب بس انه خارج مرة فهذا يغير وقاعد يكشخ على خويه. يعني لما جالس على المخرج هم قدامي كذا عليه السلام يكشخ على خويه انه يعرف انجليزي يدق الجرس لما رابط الزر كذا تيجي المضيفة يقول لها excuse me please give me please give me glass water. الله مويه تروح تجيب له كاسة يشرب يطالع خويه كذا يعني ايش رايك 10 دقائق ربع ساعة يضغط الجرس تجي please excuse me please give me glass water. يا أخي water من water حرك راسه من ضيفه وتروح يجيب له كاسة مويه 3-4 مرات يجي خور ذا ولا شيء. give me glass water please give me glass water. بحنا water فرج فيها وكل ما قال water كمل على خويه كذا معناها ايش رايك خويه تعجب
كان قوي ولا لئيم قوي وشوي. كان قال له يا اخوي والله طول العصير. الله قال ابشر الزوج هذا مريض. excuse me excuse me مو على يقول كذا عصير excuse me كاس عصير سريعة يا اخوي ليش صيدها. طيب ايش لك يعني الرجل هذا كله؟ ليه يعني هذا كله؟ هو يشعر بالسعادة كذا يعني بنت تكلم وكذا وكاشفة يستانس يعني يحس انه زي ما قال لك اسم ادمي يعني. والله يا اخوان شفته من برا للاسف. والله يا اخوان عند مطعم من المطاعم المشهورة هذه بالبر السريع واقف انا واحد من زملائي انت هذا واقف شوف واحدة جميلة داخل جو معاه صليف من مطعم من كلام معرفة من لاجته من مطعم داخل جو ناسي العالم كله ويضحك على الشيء مو مش يضحك على الموت. أنا قلت له السلام عليكم. والله يا إخوان سوى كذا فشافني يطوع هنا. قلت له سلمت عليه من جدي. قال هلا قلت ممكن أكلمك شوية. قال لا ممكن. قلت له قال الليل مطاوع حتى هنا ورانا يقول كذا ورانا. قلت بس دقيقة ممكن تسمح لي. المهم ألحيت عليه قال لي نعم كذا كلمة وضحها نعم. قلت له ممكن طالع فوق. قال لي بالله. قلت طالع فوق. خلينا فوق المقعد. قلت ناظر فوق. قال لي قول اخلص. قلت له والله صدق طالع فوق. قال قول حسنا طقه يعني اتريق عليك. قال لي ها. قلت له ايش في فوق؟ قال لي تروح انا في وجهك الموضوع. قلت لا والله صدق ايش في فوق؟ قال لي ليش تبغى العصر؟ قلت لا بس الحين اللي فوق مو سما. قال لي بالله صحيح. قلت لي والله صدق مو سما. قال لي انت ايش قصته؟ ودخل على سبب يعني. قلت له والله مسامة. قال لي لا سامة. قلت نفسها هذه السعودية ولا نفسها؟ سكت. قلت أسألك بالله لما تناظر في السعودية في السماء وتناظر هنا في السماء في اختلاف؟ سكت. قلت أنا جاوب عنك ما في اختلاف. إذا رب السماء واحد اللي يشوفك في السعودية يشوفك هنا ويشوفك في كل مكان ويسمعك في كل مكان. وهذه اللي قاعد انت الحين فرحان فيها متمسك فيها الشجرة دي اللي صاير مرة ما شاء الله عليك ابتسامتك من اذنك لاذنك الثاني. والله هذه ما تنجيك من عذاب الله. الله عز وجل قادر يدخلك النار انت وياها والله قادر يدخلك الجنة انت وياها. قاعد اتكلم معك اذا قال والله ان الحاش منكم في السعودية لاعبون معنا. قلت اذا بتنحاش منا انحاش من ربنا لا تنحاش منا. تراك لا كنت ولا قعدت عندي ولا بقيت اتخوش تنحاش مني ليش كيف وانا رايح هو حس انه ضغط علي وانا شددت على طول رجعت وانا رايح الحين عند السيارة قال لي تكفى طبعا ممكن اخبر الموت. قلت لا. قال لي والله بكلمك الموضوع. ليش تكلمني الحين؟ قال الحين مستعجل عليها. قال لا تستعجل عليها روح لكن لو ما كنت عندها لو ما كنت بحضنها قاعد اتكلم معاه كذا والله صدقوني يا اخوان انهار قاعد يبكي الشاب هذا. ليش انا ذكرت هذه القصه يا اخوان؟ ذكرتها واقول لكم ترى انه شبابنا بفضل الله ترى فيهم خير بس يحتاجون من يحرك هذا الخير. الشاب العاصي لا تتوقع انه فاسق خلاص الان طبع على قلبه انه هو فاسق وانه خلاص ما عنده اي جانب خير ممكن يتحركوا فيه. لا والله شبابنا كثير فيهم خير والله بس يحتاجون الحركة يحتاجون مين يحرك هذا الخير. قلنا نقول لكم قصة يا اخوان قصة السيف ذكروها الشباب ولحق عليه يقولها.
ما أقول لكم على قصة السيف، تسمعونها ولا ما تسمعونها؟ هذا الشاب اتصل علي تكفى وقابلك تكفى واشوفك تكفى واللي ما عرفونا وعده في المستشفى. تعالوا المستشفى، جاء المستشفى شاب عمره 19 20 فحوله، كانوا ما خطفوا لي. طب جيبوا عصير منبر مع المويه، بايس، كوكتيل، مويه بس. عليك سفري. طيب واحد في المستشفى جاني قال لي تكفى انا والله ضربت في الحشيش وكذا وبتعالج ومدري قلت زين يا راجل يلا تعال ادخل معك المستشفى. قال لا ليش؟ ما يا اخوان نكربل شوي يبغى خط طويل صدر شوي. قال ليش؟ قال لا ابوي والله ضرب ذبحني. قلت له ابوك انك بتدخل المستشفى يذبحك؟ قال لي والله قلت له انك تتعافى. قال يمكن هو. كيف؟ قال لي والله ابوي ما تعرفه. قلت طيب انت جايني ايش تسوي؟ تسوي الدص احلق لك ايش عندك زي قال لا انا ابغى اتعالج. قلت له ادخل. قال لا ابغى تروح معايا وتقنع ابويا اننا نتعالج. توصيل طلبات المنازل ما عندنا طبعا هنا، لكن تعاطفت والله مع الشاب. كلمت واحد من الشباب قلت والله جاني واحد وكذا ايش رايكم وكذا. من قلت يلا بخطوه والله اخذنا الوصف رتبنا مع الشاب ده روحنا دخلنا بيت يا اخوان. الملك لله، اللهم لا عيش الا عيش الاخره. قصر ما شاء الله تبارك. دخلنا مجلس يجري فيه الخير. رجل قابلناه في 50 بس ما شاء الله عليه نشيط وعليه فصاحة لا اله الا الله والله. انواع الكرم وانواع الاخلاق وادب، واستقبلنا استقبال عجيب. فنجان قالوا ترجع جبنا الشاهي اخضر، شاهي احمر، نعناع، فواكه في الصيف اكلناها الشتاء، فواكه عنده مدري الشغل. اقول لك ستدور بس طريقه اتكلم في مني لا تنث للطعام ولا كانت تبذل الموت كله الكاس. احنا ندور مدخل تكريم واخلاق. كيف تقول لك عن المصيبه هذه ولا نتمنى؟ دور مدخل، دور طريق. الله الهمني كذا وقلت له جبنا سيره اللعيبه والمشهورين وكذا انه في بعض وفلان بعض المخدرات. قال ايوه هذا اللاعب وجاب اسمه لاعب كان عالمي مدري وكان جوا المخدرات كيف سوت فيه. قلت ايوه شفت كيف؟ حسيت انه عنده معلومات عن المخدرات. شفت كيف المخدرات ما تعرف لا نجوميه ولا غيره، ممكن اي واحد يقع في المخدرات. قال لي والله الله يحمانا بس يحمى وزارينا. يوم كذا حسيت انه الان جاهز افجر القنبله. جهز؟ قلت له يا ابو فلان ترى ولدك يعني ضربوا في بعض الشباب وقع زقاتين حشيش الحمد لله. بس انه الرجال تايب وراجع الله وخلاص ومتوجه العلاج. انا قلت كذا حسيت اني تتكلم نفسي. الرجال تغير 180 درجه والتفت زي الاسد على ولده. صدق رد سكت. والله ما خربت كل الاسود ده. الله كيف؟ والله ما خربت كل الاسود ده. وش يقول ابو فلان وابو فلان يا شيخ؟ انا ما يقول انا شيخ مجهول يعني. يا الاسود طيب فيه يعني. وقام لا يجلس وراح. التفت الولد يا اخي استحى وجهك يا ابن شيء ما تكلمت ورطني مع ابوك يا اخي نقول شيء. الولد كان يقطع عندي اسمع اندلسيه واحنا نتكلم فيه الا شو الابدع هناك. مجلس يا جماعه الخير ما شاء الله تبارك الله يعني اقول لك مبالغه يجري فيه الخير كبير المجلس. واشوف الرجال ده اللي جاي شد وشيل معه
معصورة لا بمعصورة. خشب مكتوب عليها تصدير لا من خشب. الاحتمالات كلها اللي عندي طلعت صحيحة. وهذا الرجال وقرب يا مجرب والله سيف يا ابو شباب مو بلعب هذا سيف يطلع. انا لازم متماسك لان جرب ما عاد فيها تماسك ورقوه وخويقوه وطرد الكنب ده وانا اجيبوه من الخوف سبشت الباب وين الباب بشت الباب وادوه في المجلس على الكنب ده وجري ولا تجيب هذا ما في رسول لما يجيب الرجال ما قال يقول احد ولا حد وسط المجلس. كنبات ما شاء الله كنب شيء سيدنا كبير الكنب ومطاوع فوق الكنب وجهي النظريات ضاعت كسرت والدنيا وقال تقطع وجهي ولا تجري. وفجأة دخلت الأم حرمه حاطة شرشف والله يا ابو فلان اكشف راسي والله يا مدري انه الرجال حجبت وقف هو وضع يده ولا يستقر الوضع الأمر واقفة حط الجلال زي الأشباح واقفة والأب هناك ولا مصر ولا الدرع وخويه ماسكني درع وأنا الشيخ اللي كان يتكلم. الأب في الحرب سيصير كده من فوق المسير ما هو كان حسيته مليان ظل عليه لما الأمر الآن بدأ يستقر